السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. يقول الله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فالجسم والعقل هبة من الله كرمنا بها سبحانه وتعالى، وميزنا عن كثير من مخلوقاته. فلذلك يجب أن نحافظ على صحة أبداننا في جميع الأوقات، وخصوصا في الشهر الكريم. وشهر رمضان المفروض أن يمدنا بالصحة ويشحن أجسامنا بالطاقة والقوة. لذلك تجنب الإفراط في تناول الطعام على وجبتي الإفطار والسحور لكي لا تزيد من مشاكل الجهاز الهضمي، وتناول كميات كافية من الماء والسوائل لوقاية الجسم من الجفاف والإمساك. وقلل قدر الإمكان من تناول المقالي والحلويات لتجنب زيادة الوزن والإصابة بأمراض مزمنة. مارس بعض التمارين الرياضية الخفيفة كالمشي لزيادة اللياقة البدنية والصحية. خذ قيلولة قصيرة بعد الظهر، فهي تزيد الجسم طاقة وحيوية، وتعينك على الصلوات والعبادات وقيام الليل. وطبعا احرص على تناول وجبة السحور. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. وإليك وصفة سلطة فواكه التوت الأرضي أو الفراولة السهلة والبسيطة. المكونات: كوبان من أنواع التوت والتوت البري، كوب توت أرضي أو فراولة قطع، كوب عنب، لوز مفروم، زبيب اختياري، رشة من الملح وعصير ليمونة التي تبرز نكهات الفواكه وتساعد على منع تغيير لون الفاكهة إلى بني. طريقة التحضير: اعصري نصف ليمونة في أسفل الوعاء، ثم أضيفي رشة من الملح، أضيف الزبيب، ثم باقي الفواكه، أضيف عصير نصف الليمونة الآخر، أضيف اللوز، ثم اخلطي السلطة جيدا، واستمتعي أنت وعائلتك بهذه الوصفة الصحية واللذيذة. شكرا لمتابعتكم، من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. اللهم سهل أمورنا من العسر إلى اليسر.